الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ومن مغباته التفرق ومصائبه أن الله تبارك وتعالى يقول: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. فالطائفية والفرق التي نشأت في الإسلام ليس منها النبي عليه الصلاة والسلام، وهي ليست من النبي عليه الصلاة والسلام بشيء. فإذا ماذا علينا؟ يقول أحد: ماذا تريد؟ هل تجتمع الأمة على باطل؟ لا، الأمة لا تجتمع على الباطل، الأمة تجتمع على الحق. إذا ماذا نفعل؟ هل نسكت عن فرق الباطل؟ هل نسكت عن أهل الباطل؟ هل نسكت عن الانحراف العقائدي الديني؟ فعندنا محمد صلى الله عليه وسلم نموذجنا. الله تبارك وتعالى جعل النبي قدوة وأسوة ونموذج حي إلى قيام الساعة بحديثه عليه الصلاة والسلام. فالرسول عليه الصلاة والسلام عاشر فرقة المنافقين، وفرقة المنافقين أخطر فرقة. يقول الله تبارك وتعالى: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. ووصفهم الله تبارك وتعالى كما قال عن كفرهم: إنما نحن مستهزئون. يقولون للكفار: إنما نحن معكم، إن معكم. فإذا سئل لماذا أنتم مع المسلمين قالوا: إنما نحن مستهزئون. وصفهم الله تبارك وتعالى بالكفر الكامل، وقال: إن الله جامع المنافقين والكافرين في نار جهنم جميعا. كيف عاملهم النبي عليه الصلاة والسلام؟ هل سمعتم، هل وصلنا حديث أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: فلان منافق فلا تمشي معه؟ ما قال هذا عليه الصلاة والسلام، بل العكس، أحسن إليه. هذا هو عبد الله ابن أبي بن سلول الذي آذى النبي عليه الصلاة والسلام. الرسول عليه الصلاة والسلام أحسن إليه حتى أنه خلع قميصه وأعطاه. هكذا عامل الرسول صلى الله عليه وسلم الفرق ولم يظهرهم عليه. أخمدهم النبي عليه الصلاة والسلام، وأخمد أثرهم وأخمد نارهم بعدم إظهارهم. فهذه سنة للمسلمين عامة إلى قيام الساعة، معاملة الفرق ومعاملة أهل الباطل، أن لا نظهر باطلهم، أن لا نظهرهم كفرقة. نعم، نرد الباطل، نرده على أنه باطل. الإسلام هو الخيمة، هو الستار، الإسلام هو الأصل، والإسلام يخلو من الباطل. ويا عباد الله، إذا أردنا أن ننجو من هذا التفرق الذي نحن فيه فليس لنا إلا أن نرجع إلى مسمى واحد، وهو مسمى الإسلام. نترك هذه التسميات، ما أنزل الله بها من سلطان. الأسماء التي نحن فيها الآن، هذا فلاني وهذا فلاني وهذا فلاني، لم يكن عليها رسول الله ولا أصحابه. والنبي عليه الصلاة والسلام بين أن الفرقة الناجية هي ما أنا عليه وأصحابي، ما أنا عليه وأصحابه، وما عليه النبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه هو الإسلام المسمى الوحيد الذي تسمى به الرسول، الذي تسمى به آل البيت رضوان الله عليهم، والذي تسمى به الصحابة رضي الله عنهم. فقط الإسلام. ما اسمك؟ أنا المسلم، أنا مسلم، لست من الفرقة الفلانية ولست من الطائفة الفلانية. التفرق هذا معصية ولا يرضى به الله تبارك وتعالى. فإذا رجعنا إلى مسمى واحد وهو الإسلام، ترك الناس التعصب وتركوا الباطل ورجعوا إلى الإسلام. الباطل ليس في الإسلام، الباطل في الفرق، الباطل في الطوائف. أما الإسلام فقد جاء به النبي عليه الصلاة والسلام الشريعة البيضاء الناصعة السمحاء التي تخلو من الباطل قطعا. ما جاء به النبي عليه الصلاة والسلام فقط الحق. فالذي يرجع إلى الإسلام ويتسمى بمسمى الإسلام يسقط هذه الفرق ويسقط الباطل، ولا يبقى الباطل في هذه الأمة، فتتمسك بهذا المسمى وتجتمع عليه وتصبح ذا شوكة أمام الأمم الأخرى. هذا واعلموا يا رعاكم الله أن الله تبارك وتعالى أمرنا بأمر بدأ به بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين.
اللهم إنا نسألك يا من بيدك الأمر، يا الله، يا واحد، يا أحد، يا فرد، يا صمد، نسألك يا رب العالمين أن ترفع عنا هذا البلاء وتدفع عنا هذا الوباء وتنجينا من كل ذا. اللهم احفظ هذا البلد وسائر بلاد المسلمين من كيد الكائدين ونفاق المنافقين وشرك المشركين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك، اللهم من أراد هذا البلد بسوء فاجعل دائرة السوء عليه واجعل كيده في نحره ونحره في كيده يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.